واقفين على جسر عالي كثير، ما؟ ونحن بدنا نعمل للسيارات والشاحنات خليهم يزمروا. شو بدنا نعمل لهم؟ هيك. وقف هون يا يوسف، وقف معانا. وين بدك توقف انت؟ يلا وقف معاهم، تعال. يلا كلنا مع بعض ببرس. يلا بتوقف، شو بتعمل لهم؟ هيك. يلا بلشوا شحنة، يلا يا حلوين. يا سلام. يوسف شارك معانا. يلا سارة يلا، هيا هيا سارة. هات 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 اللي جاي زمروا عالي. ما زمر لنا. شو سارة؟ ما عاد عم مروا شاحنات؟ بدنا زمور عالي عالي تبع الشاحنات، مو ببرس. يلا هي شاحنات اثنين جايين، يلا ببرس اعمل لهم هيك. ايه هاد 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 زمير. يا سلام. في عالم ما عم يعملوا بيب بيب، عم يعملوا هيك. ليش ما عم يعملوا بيب بيب؟ يلا سارة يلا، هيا هيا بإيدك عالي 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 مشان يشوفوك يا بيبرس. يوسف ما حدا زمر لك لسه؟ يلا ميتور ميتور يوسف ميتور. اي اجوا شاحنتين واخيرا. يلا كلنا بدنا نعمل لهم هلا هيك ليزمروا لنا منيح. يلا يلا يلا. يا سلام، بس زمور واحد. وهذا فاكرين كأنهم فاكرين إنه نحن عم نعمل هيك هيا. ايه هيا. شو ببرس تعبت؟ اي يوسف راح لحاله لهنيك. يلا تعالوا لهون، تعالوا. انا ماسكك من ورا مشان ما توقعي، بس لازم تنزلي بابا شوي اكثر لتحت. لا معلش، ايدك ايدك بكفي توصل. ايه طيب. ايه برافو سارة. ايه اوه على هالزمور اللي اخذه يوسف. يلا هي جاي هلا سيارتين كبار، شاحنتين. هيا هيا. ايه برافو. ايه wow. هاد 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 ماشي بسرعة. خلينا كل الدنيا تزمر اليوم، ما كله عم يزمر. خلص بكفي، نكمل مشوارنا. يلا اخر زمور، شوف اخر زمور. شو يوسف؟ اخر زمور لهلا. اخر زمور. هي اجت شاحنة لهون، تعالوا. يلا سارة نكمل مشوارنا. يلا يا حلوين تعالوا، يلا نقول bye bye.